طلعت الفورمة مما كينزل عليها كتدخل. والله رشيد راه كانت عنده واحد ال gaucher راه. شوف دوك اللقطات، تنشوف شي كواري بعاد تنقول انا واقيلا مسطي. راك شي هي مع زامبيا والمغرب. مع زامبيا. خلينا نعاود هذه مزيان. لا لا لا، خلينا. الكل كيعرف الحقبة اللي كانت في الوداد الرياضي سنة 1992، اللي كانت فاز بعصبه الابطال الافريقيا، واللي كانت كتمتاز بواحد الترسانه كبيرة من اللاعبين، مثل رشيد الداودي، خليل عزمي، عشاف، جلال فاضل، نيبت، فرياخ، مجيد بويبود، مساندا والهداف، بن عبيشه. يعني كانت واحد الترسانه كبيرة اللي كانت كتشكل واحد العمود الفقري انذاك للمنتخب الوطني المغربي، وكان يعني اسماء كبيرة اللي كانت في الوداد الرياضي اللي طلعت وصبحات، يعني صبحوا لاعبين كبار. فاليوم واحد القناة غتستضيف رشيد الداودي وخليل العزمي اللي غادي يحكيو لنا على واحد الطرائف اللي كانت توقع في ايام زمان، ايام الوداد الرياضي، وبالضبط اللي غادي يحكيو لنا على القذافات القوية اللي كان كيمتاز بها رشيد الداودي، وكيفاش كان يعني يضرب الكره وكانت كتغير المسار ديالها، والمسافة اللي كان كيضرب بها يعني الكواري، يعني مسافات بعاد. قذافات ديال رشيد الداودي اللي صراحة الله دخلوا التاريخ. كنا كنسمعوا الجماهير كانت تتغنى برشيد الداودي ايامها، كنا نسمعوا الداودي الداودو، لان اشارة الى يعني القذافات القوية اللي كان كيضرب هذا اللاعب هذا. فاليوم غادي نخليكم تسمعوا يعني هذا الثنائي هذا اللي كان لعب في الوداد الرياضي، غادي يحكيو على هاد القذافات اللي كان تيمتاز بها بطبيعة الحال رشيد الداودي. خليكم تسمعوا. دابا القصة ديال القصة اللي عاقل عليها انا هو اللي بغى يهضر عليها. كنا غنلعبوا مع تيزي وزو الجزائر، حتى انا ديال تنبكي. واللاعبين غنلعبوا في الطرطم. دابا كيتيري اول مرة غنلعبوا حنا في ال terrain. دابا هذا حط البالونات كيحطهم مما كضربها كتدخل. طلعت لي الفورمة ذاك النهار، طلعت الفورمة مما كينزل عليها كتدخل. وانا كبقيت كنخمم كنقول واش الطرطوم قال هو اللي دايرها ماشي انا، هذا هو اللي دايرها. دابا ما كانش هو اللي دايرها معلم، كان الطارطوم هو اللي دايرها، زعما الطارطوم هو اللي تيتيري. وانا نقول لهم راني موعد، راني دي موعد. دابا هما دابا فاش تيديروا هذا الشيء راه ما تيمشيوش عنده، تيجيو عندي انا، تيجي يبداو يبكيو عليا. انا هضر مع اخوك، هضر مع صاحبك، تقول لهم صافي اسير والله تيحبس، اسير ما تهضروا معاه. كيغضب. لا كن préparer راسي. دابا هو هكا باش كن préparer. ما ضربتها لي تدخل بقيت تشوف فيها بعينيه، وتا هذا مالو. المهم قال لنا راه قلت لك فين راه، كنت انا وياه في ال chambre، انا وياه ديما معايا بلاصة مشينا في section في الوداد. جيت عند قلت لي انت ماكش انت من دارك داك شي جن تكذب علينا انا، راه ما ضربتها. وبقينا تنضحكوا صافي. قلت لي صافي عرفت غادي يحبس، انا حافظه. لا هذيك اللي باش لا هذيك كن préparer على terrain الوداد. واحد النهار كنا قبل ما تنبداو l'entraînement تنبداو نجبدوا العظيمات وحابس نتيري وداك الشيء. المهم بدينا الدراري تندور وبقاو شي بالونات مراوطين تما حدا carré 18، واحد جوج بالونات مفشوشين ما عرفتهمش انا مفشوشين. ترى ضربت الاول تيديرها تاع عزمي تيديرها، ومع ال terrain حنا كان تيكون عامر تيديرها ويدي لي الوجه با مشى تكمل الدورة مين تراجع دابا ويقول لي عاود الاخرى زعما، وضربتها مع الله تديرها ويضربوا عاوتاني انا خويا تبع ليه. وليتي معاكم الجمهور تيتفرج. ويلي الجمهور كانت واحد l'ambiance الجمهور تيكون عامر كيعمر ال terrain، وجانا كيعجبو داك الشيء. وكان واحد l'entraînement ديال الماتش ديال d'entraînement كيكون terrain عامر، match d'entraînement بحال الماتش نقولوا لاعبين ال championnat. كتمشي ال terrain ديال الوداد التريبينات كلهم عامرين والناس دايرين واقفين. انا دابا كنت حابس match d'entraînement حابس، وكنلعب مع l'équipe B، وكنبغي نلعب مع l'équipe B كنت الدراري كون مشيت تماركو عليا بيت ولا جوج كنغضب صافي. ما خاصناش دابا تيلعب ضدنا حنا، خصني نربح خصني نربح تيلعب مع الدراري خصني نربح خصني نربح. نفيس. لا ما نخسرش خصني نربح. ودابا حتى تنكونوا لاعبين حنا اكثرية كنا قليل تنديروا ماتشات كبار، تلعبوا دوك التيرانات الصغار تيدير لنا 8 8 يوري وداك الشيء. وترى القتيله. القتيله الصراحه. دابا باش تماركي عليه ولا ماركيتي عليه جا تيتبع بصباطو ولا كيضربك شي حاجه. كانت l'ambiance كان. عاوتاني تبارك الله رشيد راه كانت عنده واحد الكوشيه، راه تبارك الله راه ماشي. وعندنا خويا رشيد على ديك ديال الرجاء، الله يرحمه. لا الرجاء معايا انايا. لا لا ولا ديك اللي ما ديال coup franc وعاودتيها، اللي عاودتيها. انا عمرك ما كاين على خالي انت زعما في الدير. ماركا ماركا ماركا. كان واحد ال centre دايز وجينا وخالد الرجاء وسبقتو. خالد الرجاء لا حسن، لا لا لا، ولكن ما لا تيريت عليه واحد ال coup franc. خلينا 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 نهضر، خليني نجبد، خلينا نهضر. تيريت واحد ال coup franc جيت touche خليه ويخرجها ويقول لي قلت له بلاتي المرة الجايه بلاتي. اسمع اسمع، دابا كنشوف كره بشي 30 متر ومحطوطه وداك الشيء، وكان كيبان لي وانا نشوف واحد البالون داك الشيء كنقول ليه. هي هي. واش هذيك في هاد ال qualité ريت ليه راه يشدهم facilement، ولكن حيت تيرا الداودي ما خصوش يدير فيها الثقه، لا يتريط ولا شي حاجه. خرجت ال corner ونقول ليه سير ضرب corner. تا هو. ولكن صافي من تما ما قدر حتى شي وحده، راه كتلعب خصك هذا وهذا زعما normalement راه يتعاند ويبغي يماركي باش ما كانت. كيما تعاندنا في finale ديال الكوكب. non. شحال تكون هذا رشيد. لا لا، هذاك هو اللاعب كيبغي. شوف، ما حد عندك انت ديك المؤهله، ما خاصك تايزيتي ولا تسمع لشي واحد، راه لابد واحد غادي يعاير، واحد يغوت داكشي، لا خاصك ديما. خويا رشيد هذا ماشي عند كلشي، حيت هذاك surtout داك الماتش ديال ال finale ديال الكوكب. راه شحال داك النهار شحال جبد. شحال الله يرحمه. قدور الله يرحمه، شحال داز 90. وانت بعدا الله العظيم اخويا رضا، دابا تنشوف دوك اللقطات، تنشوف شي كواري بعاد تنقول انا واقيلا مسطي. راه كنتي كتزعم. راه ما خصنيش نشعر واقيلا، والله تنقول انا ضربتها من تما. عرفتي علاش؟ واحد باكية مع زامبيا والمغرب. مع زامبيا من الكره راه terrain خامس ديرها 90. ضربتيها بقى طالع. هما ما فهموا والله العظيم. دابا بقاش ما تنتلاقى مع كالوشه تيجبدها ليا، تقول لك البيت اللي ماركيتي عليها. قلت لك كاين les joueurs اللي عندهم la frappe مزيانه، من كيضربها من 30 متر و 35. المشكل اللي كيوقع لل gardien هي الكره ما كتبقاش غادا ماشي كتجي بحال هكا، كتبقى تجي تقربك وتجي هكا ولا كديبيا كتشوف بحال روبرتو كارلوس. وكان تا موساندا وعنده واحد الشريكه ولا كيضربها كدير بحال هكا. دابا الناس ما كيعرفوش هاك القضيه، كاين اللي فيه بحال كتكون الكره كيفاش كديرها خويا الخدمة ديالها ولا كتكون لا من عند الله. تضربها خصها تكون عندك pratique بهاد النص ولا cheville تكون حتى هي اللي ماركا روبرتو كارلوس على فرنسا، هذيك اللي دار ماركيت انا على الجيش ما بين 12 وجوج على البرازيل الله يرحمه. انا راني ضربتها وبعيدة حتى هي تتبان لي دايرة حاجة واحد شوية تتبان لي داخله. البرازيل الله يرحمه دارها في 90. انت راه cheville كتخدم اخويا رشيد. ولكن اخويا رشيد ديك ال coup franc اللي مع الكوكب الاخوين كاملين باكيتيهم ديك هذيك ضربتها بلا في ريحتي جلستي قلتي هادشي قريت عليها قريت عليها. الاخوين اللي دازوا كما قال خالد راه كتبغى ديرها في الاخر كدوز بلا 90. قدور الله يرحمه حتى الكره ما شدها ديما تيخرج، واللي داز تدوز من حتى لبرا. دوك راه كاين داكشي علاش جبت هذوك الشومي حدا 90، عرفتي منين دازوا؟ وتيدوز بلا force بلا force. راه خايف يتبع ماشي بلا force. هذيك بالعقل هذيك اخوين كاملين تبعوا شنو ما تزعزعش. هذيك جات قسما بالله جلست وتيبان لي وقت انا ضربت عليه في هذا القنت خاصني نضرب عليه من فوق ال barrière وتمشي للجهة الاخرى. donc هو انا حيت الكون ها هو عارف يقول ملي تضرب عليها يقدر يدير خطوة، وهذيك الخطوة اللي دار هي اللي مشى فيها. وانا هذاك الشيء اللي قريت هو اللي وقع، قلت نضربها بحال هكا غتمشي للجهة الاخرى وغيدير خطوة ما يقدرش يرجع. هادشي اللي دار ما دارش الخطوة يلاه يلاه يشوف بحال البيت اللي ماركا زياش ال coup franc ديال زياش. انا اللي ماركا غير انا ضربتها فوق. هو علاش le gardien دايرين faute؟ حيت دابا ال mur داروا على لا ماشي ال mur داروا مزيان، هو صحابو غيلوحها فوق ال barrière. يعني فوق ال mur دار خطوة وحده ولاح الكره. كيفاش تلاح ال gardien؟ ال gardien تلاح بحال هكا، ما تلاحش خارج. باك ال gardien دابا الكره ملي كتكون جاية بحال هكا هكا ما كتلاحش هنا، كتاتاكي الكره تجي من القدام. لا كتمشي بحال تزيد عندها diagonale حيت ما حدا تتبعد ولا تتبعد كتخرج السهلة كتخرج لك بعد واخا في الصباح. حيت هذا هو ال problème اللي كاين، حيت ال gardien كيفاش خصو كيفاش كطيح الكره. ال gardien كيطيح بحال هكا هكا، ما كيمشيش هكا هكا كتغلب عليه الكره. علاش ملي كتمشي بحال هكا وما شديتيهاش فين كتمشي الكره؟ قدامك. تو هاد la chance غتلاعب ثاني وتجبدها. ملي كتمشي بحال هكا فين كتمشي الكره؟ لهاد الجهة كيجي وكيعطيها الاخر ما عمرك ما توصل لها. ولكن اخويا خالد بغيت تفيدني واحد الحاجة، علاش ما غنقول بحال يمكن شي بلاصة كيلو حالي زعما هذيك حيت هذيك كتجي دابا ملي كتمشي بحال هكا هذه راه شي هذه كتبان بحال اللي كتبان لك بحال طويلة بحال طويلة. لا زعما الحبيس راه الحبيس انا كنقولها الحبيس c'est un art. فمن نهار مشى رشيد الداودي من الوداد الرياضي وما بقاش كيلعب نهائيا، فما بقيناش شفنا شي لاعب يعني اللي عنده نفس les frappes اللي كانت عند رشيد الداودي وبنفس ال qualité، ما بقيناش شفنا يعني في البطولة المغربية. جا من بعده بن شريفه، ولكن ماشي بنفس يعني ال qualité كما قلنا. كان بن شريفه كان كيضربهم à terre وكانوا كيمشيو قاصحين من مع الارض. فالداودي كان عنده واحد le style اخر، كان تيضرب الكره تقدر تمشي في يعني نصف هوائية ولا، وكدير يعني داك l'effet ديالها وكتدخل. وبطبيعة الحال كانت المسافة اللي كان كيمتاز بها رشيد الداودي. فهي على العموم، فالناس اللي كان اللاعبين اللي كيضربوا بحال هاد الكواري هادو في العالم فهم قلال، بحال مثلا روبرتو كارلوس، بحال يعني كومان اللاعب الهولندي، بحال حجي داك اللاعب الروماني تا هو كان كيمتاز بالقذفات يعني قوية. هذاك حجي كان تيجيني كيشبه الداودي، عنده نفس تقريبا ال qualité ديال la frappe اللي عنده بحال الشكل ديال الداودي. فهما على العموم هما قلال يعني اللي كيمتازوا بهاد الضربات القوية ومن مسافات بعيدة. انا كنشوف انا روبرتو كارلوس كان هو يعني احسن واحد في بالنسبة لهاد النوعية من les frappes هادو. الفيديو ديالهم كان هو هذا، حتى نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.